بدي اقول لك شغله، نحن جينا من عكا مش لحتى نودع بيك، بيك عم يسمع مجد لبنان. نحن جينا نستمد القوة منك يا عم، ومن صرختك ومن صرخة امك ومن شويفات ومن كل شبر من لبنان. هيدول السياسيين اللي بدهم يلعبوا فينا، انت بدك تسقطهم. كلهم عم يسالوا مين قائد الثورة. انا بقول لكم اليوم عمر قائد الثورة. عمر قائد الثورة. اذا بيقبل عمر يفاوضهم، نحن بنفاوضهم كلهم، يعني كلهم امام القضاء. نحن انت قائدنا يا عمر، دم ابوك مش رح يروح هدر. نحن من عكار اسمنا عمر، وفيك بنفتخر وبأمك وببيك. سلم تمك، سلم تمك.